اليوم 1 ربيع، يا رب يحفظكم ويوفقكم. اليوم انا وشموسه وفاطمة وين؟ بين الحرمين. يم الامام الحسين والامام العباس. ان شاء الله اللي عنده حاجة جاه الامام الحسين والامام العباس مقضيه. وان شاء الله طلاب اللي طلاب السادس اللي ما مطلعين معدل زين ان شاء الله يطلعون، والمريض يشافى. تعالوا شوفوا الاجواء، طبعا اجواء كلش حلوة ما شاء الله. طبعا هسه حاليا الساعة تقريبا راح تصير 3:30، والناس 3:30 بالليل، طبعا يعني راح يأذن الصبح. طبعا حاليا الساعة 3:30، يعني راح يأذن أذان الصبح، وما شاء الله زوار من جميع المحافظات والدول. يا رب إن شاء الله تديم هاي النعمة، وطبعا ربي يحفظكم ويوفقكم إن شاء الله. هسه حاليا الحمد لله والشكر زرنا الإمام الحسين عليه السلام، متوجهين للإمام الفضل العباس. إن شاء الله بجاه الإمام العباس والإمام الحسين عند رب العالمين يشافي جميع المرضى، واللي عنده حاجة إن شاء الله مقضية. احنا هم زرنا ودعينا لكم لكل المتابعين. وهاي هسه دخلنا للإمام العباس أبو فاضل عليه السلام. السلام عليك يا مولاي، السلام عليك يا قطيع الكفين. اللهم إني أتحرك إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليكم السلام. وهسه كملنا زيارة أبو فضل العباس، إن شاء الله يا ربي يتقبل هاي الزيارة، ودعينا لكم لكل المتابعين، إن شاء الله يحفظكم ويوفقكم، إن شاء الله يا ربي يقسم لكم زيارة الإمام الحسين وأبو فضل العباس. دعيتوا لهم مو؟ اي طبعا. يلا.